مين سكب لي بالصحن الاولاني؟ سميحة. اصبح خدي نادرة، خدي يا نادرة دورك هلا، اسكبي لي بصحني، لانه العدل اساس المعاملة. شو اسكب لك ابن عمي؟ مر رزقه، رز ومرقه، ورشي لي شوية شلشل، شوية فلفل. طيبين هالمخللات. يا سلام سلم، الطرشي بيتكلم. شغل مين هدول؟ شغلي ابن عمي. يعطيك العافية، يسلموا ايديك الهي. يعافيك. دحي سميحة على ظهر دحي اوام. ما دخلني، اليوم مو دوري بالدح. خلص خلص، لا تدحوني، مشي الحال الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا رب العباد. آمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. خير يا طير، شو في بعد الدعاء يا ترى؟ شو بيحرفني؟ اليوم بعد ما صليت الضحى وبينما كنت خاشع بين ايدين المولى جل جلاله خطر لي خاطر. خير. عم اقول لحالي إيه صار لازم ابدا معاملة الطابو. انو طابو؟ ارض الغوطه اللي خلف لي اياها الوالد الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة بين عباد الله الصالحين. شو بكي؟ إيه شو بها ارض الغوطه؟ يعني عم اقول آن الاوان لحتى انقلها على اسمي، طلعت ايدها المسألة. حصة اخواتك البنات رح تطوب لهم اياها؟ لك انو بنات هي؟ ها؟ انو بنات؟ وين كنتي انت لما الوالد الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة بين عباد الله الصالحين كتب لي الارض بيع وشراء؟ انت وين كنتي؟ ها؟ شو قالوا لك يعني باكل مال حرام انا؟ باكل خرسي ليك، استغفري ربك، استغفري. سميحة. نعم ابن عمي. ابقي فهميها لضوزتك هي ام راس صغير شلون توزعت الحصص بالعدل والتساوي، حاجة يوسوس لها الشيطان الرجيم براسها. ابي كتب لي الارض باسمي، ضروري يخالفه بعد ما ماتوا انا؟ والله بيشمط لي رقبتي شمط. إيه بس الرحمة يا ابو زهر. بلا رحمه بلا فحمه، ما بقدر خالف اوامر ابي انا. شو الحكي المصدي هذا؟ خلص ابن عمي خلص ولا يهمك، انا فهمها. على كل حال ما حدا معصوم عن الخطا. ارفعوا ارفعوا ايديكم لتشوفوا وقولوا معي امين. اللهم اعصمنا من جهل الجهلاء. امين. وسوء القضاء. امين. وشماتة الاعداء. امين. وهجوم الوباء. امين. وموت الفجاءة. امين. وزوال النعمة. امين. ومن البرص والجذام والكساح والحمى والشقيقة ومن جميع الأمراض والأسقام يا ذا الجلال والإكرام. آمين. دور مين اليوم؟ حكم العدل أساس المعاملة، ها لحد يزورني. دورك أنت؟ ماشي الحال، الحقيني.